مساءكم خيرات ونعيم على الدوام. يمكن أول مرة أسجل وأنا بالحالة دي أو بالوضع ده، بس في هدف مهم من الفيديو، تابعوا للآخر واعذروني أنا واعذروني إن أنا بسجل وأنا بالحالة دي. الهدف من الفيديو إن كل حد ممكن يبقى عارف إن عادي ومن الطبيعي إن يجيلك لحظات تكون فيها يعني خارج إطار اللي أنت عايزه أو اللي أنت مقرره في حياتك، وإن حتى الشخص اللي ممكن يكون الناس كلها شايفاه حياته سعيدة في كامل الصحة، بيضحك منطلق، لا عادي ممكن يكون في لحظات بتتعب فيها، ممكن تكون في لحظات أنت بتمر بيها بضعف شديد، والضعف ده عامل لك حالة من مثلا الألم أو الضيق. بس المهم إن التوازن بتاعك في الحياة يكون كله إيجابي. ممكن حد يقول برضو إيه يا عم، ده أنت بتاع الطاقة وأنت اللي كنت دايما بتتمنظر وتقول أنا بقالي كتير أو سنين ما جاليش برد. فعلا بقالي كتير ما جاليش برد، والمرة دي البرد قوي قوي والفيروس داخل متمكن بصورة رهيبة، زوري ونفسي جسمي حالة من الإرهاق شديد جدا. بس أنا فهمت أنا إيه اللي أنا عملته غلط، وأنا قاعد أحلل، وأنا بحب دايما لما بيحصل حاجة سلبية اعذروني لما بيحصل حاجة سلبية إن أنا أحلل هي حصلت ليه عشان أتعلم منها، وبالتالي أحمي نفسي إنها تحصل تاني. وهو ده الدرس من كل أمور الحياة. فأنا شايف من وجهة نظري إن الشخص اللي كان بيعلم الناس إنهم ما يتعلقوش تعلق بحاجة يمكن بقاله سنين ما حصلوش التعلق ده، فنتيجة تعلقه حس بحالة من الخنقة أو الضيق أو الألم الشديد، الوجع اللي من جوه. الوجع ده استمر فترة طويلة. في التوقيت ده كان ابني واخد فيروس من الحضانة بتاعته، وزوجتي واخدة فيروس، وكنا حتى في مستشفى عشان الدكتور يشوفه ويديله الدواء. فكنت أنا في التوقيت ده قعدت فترة في المستشفى. المهم في اللحظة دي وفي فترة الخنقة دي الجسم كان في أسوأ حالاته الطاقية، لأن الحزن من أسوأ الطاقات اللي ممكن تكون بتعيشها في حياتك. وأسوأ لحظات مناعة هي عدد الدقايق أو الساعات أو الأيام وأنت اللي بتقرر اللي أنت عايشها في حزن. فأول مرة في حياتي أحس بحالة الخنقة أو الوجع ده، أول مرة في حياتي أحس بحالة إن أنا يعني كأني في موقف مهين، أنا مهان لحاجة معينة، ما تعودتش أبقى كده أبدا بقالي سنين. كأني مذلول لحاجة، في التعلق بيذل فعلا. وخلي بالك التعلق ممكن يبقى ليه حاجة، ممكن يبقى لحالة معينة، لنجاح، لتميز معين، لشكل جسم، لمساعدة حد، لإنك تبقى شايف حد بتحبه سعيد ما يبقاش هو مخنوق وحتى مش سامح لك انك تساعده مثلا، او انك تكون بتحب حد او متعلق باب بام، ايا كان بقى نوع التعلق، بتبقى مذلول او حاسس كانك مهان لانك مش عارف تتصرف ومخنوق ومتضايق، وبتحط نفسك في مواقف ممكن يعني تسمع بيها كلام يكون مهين لو انت حسبته بالوضع الطبيعي. عايز اقول لكم بقى انك اول حاجة لازم تكون منتبه ليها، احمي نفسك من التعلق، لانه من اسوأ الحاجات اللي ممكن تكون بتعملها في حياتك. حرفيا بيدمر طاقتك، بيخليك توصل لحالة من الغضب او الانفعال الشديد بصورة لا تتخيلها، وبيأثر سلبا على مناعتك وبالتالي على صحتك. الغريب بقى او اللي انا لاحظته واتعلمت منه في الموقف ده كذا حاجة. من اول الحاجات ان انا ياما اتكلمت عن التعلق وازاي تنسف التعلق وتتعامل معاه ازاي، بس ما حسيتش حالة الوجع ولا الألم ده. فأكيد الكلام بتاعي عن التعلق بعد كده هيكون مختلف، هيكون مختلف، لأن أنا المرة دي عشت
جزء منه ما اقدرش اقول انه كبير يعني، بس فهمت قد ايه لما تكون في حالة خنقة وفي حالة ضيق انك ممكن يبقى عقلك اصلا مش مهيأ ان ايه يا عم، هو انا هقعد اعمل تمرين تعلق؟ انا مخنوق اصلا، متألم، متضايق، مش فايق اقعد اعمل تمرين. فبتؤثر انك تقعد مخنوق ومتضايق عن انك تقعد تعمل تمرين. فالحالة دي انا بشكر ربنا انا اتحطيت فيها، عشان اوعدكم لما اجي اتكلم عن التعلق تاني اكون بتكلم عنه بمنظور مختلف، بمنظور واحد داقه وحس بيه، بقى فاهم ايه ابعاده اللي ما كانش واخد باله منها، ابعاده المشاعرية او المرتبطة بالاحاسيس. الغريب بقى اللي انا برضو عمال اتأمله وانا مذهول، ان قد ايه نعم بسيطة احنا مش حاسين بيها لما بتتاخد منك ممكن تأثر على حياتك كلها. يعني مثلا انا بحب اكون صريح، انا عمري ما اذكر ان انا شكرت ربنا ان انا بعرف اتنفس بالراحة بحرية كده. دلوقتي لما اتنفس والنفس يجي قوي شوية بجوع وبحس ان رئتين مقفولة، فما شكرتش ربنا اني بعرف اتنفس. تخيل دلوقتي لو اتكلمت انا بحاول اهدي صوتي، لان لو الحنجرة اتهزت واتكلمت بصوت عليها جوع والوجع بيؤلم. فمش فاكر ان انا شكرت ربنا ان انا بطلع صوتي طبيعي، ان انا بتكلم بطبيعي. يعني حتى حد كان بيقول لي قريب يا عم انت في عيب من عيوبك ان انت رغاي. فانا ضحكت وقلت له انا شغلتي كده، انا ممكن اقعد 8 ساعات ارغي وبرضه ما فكرتش بعدها اشكر ربنا على النعمة دي. حاجة كمان مهمة جدا، ان انا عمري ما فكرت اشكر ربنا على نعمة البلع. دلوقتي ربنا ما يوريكم وانا ببلع الحنجرة بتؤلم، على نعمة الضحك. لو ضحكت ببقى عايز امسك الضحك بسرعة عشان بيبقى فيه شرخ هنا بيوجع بيألم جدا، فانا ماسك الضحك عشان ما اضحكش. انت متخيل؟ حاجات بسيطة انت مش منتبه انك تحس بالحالة الامتنان والشكر لله عليها وبتعدي عليك عادي. حبيت اشارككم الوضع ده عشان تبقى عارف ان مش شرط ان الشخص على السوشيال ميديا بينتقي الشكل اللي هيطلع بيه، الصورة الجميلة اللي هيطلع بيها، اللحظات السعيدة المبهجة اللي هيطلع بيها. لا بالعكس، ممكن يكون بيحصل له مواقف. يعني انا مثلا حالة الحزن اللي انا فيها دي اللي حصلت من يومين 3 ممكن تكون ما حصلتش بقالي سنين. ده توازن. يعني انا 2019 كلها دي اكتر لحظة حزن عشتها، والفيروس تمكن مني فخلاني مهدود ومتألم جدا. يمكن من فضل الله ما أثرش على شغلي نهائي. بعمل مديتيشن واحس بالطاقة واخلص شغلي ومستسلم واعيش المرض بضمير، اعيش الألم بضمير، بسيب نفسي عشان الألم يخرج ويتمكن واحس المشاعر، وانا مستمتع حتى بان الواحد من زمان ما حسش بكده. الواحد من زمان ما حسش بحالة الضعف دي او الهوان. مش الهوان، انك ضعيف لدرجة انك انت بتقوم بتعمل حساب. يعني ايه ده، انا هقوم طب ثانية واحدة كده عشان افكر انا هقوم هقعد. انت متخيل؟ عايز اقوم اشرب، يا بقعد افكر طب ثانية واحدة، طب دقيقتين كده عشان اقوم عشان اشرب. انت متخيل؟ فممكن تكون الحالة دي اول حالة تحصل لي في 2019. فلو جيت تبص على المحصلة، وده اللي عايزك تفهمه بقى من الفيديو، ان الانسان السعيد المستمتع القوي النشيط طالما 365 يوم من السنة في حالة قوة وفي حالة نشاط، وبتيجي 7 أيام 10 أيام متوزعين في السنة، أسبوع شهر يا سيدي متوزعين في السنة، فيها ضعف. ده توازن طبيعي. ولما تكون لسه بادئ هتلاقي حالات الألم والتعب والمعاناة هي الأكتر، ومتحكمك فيها هتقعد تقل. فأنت برضو لازلت في التوازن وفي الإطار البوزيتيف أو اعذروني معلش فلازلت في حالة التوازن، وانك في اطار المنظومة المتوازنة الطبيعية. تفائل، ادرس حالتك كده، شوف الكيرف بتاعك بيطلع ولا بينزل. اعرف ان طبيعي ممكن يحصل لك مواقف فيها ألم، فيها حزن، فيها تعب، بس اتعلم منها، حلل واكتب ايه الأخطاء علشان تتعلم وتطلع مستفيد ووصلت لك رسالة. مساءكم عسل.